السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم من قناة ملوك سات. النهاردة معانا فيديو جديد وكله جديد وحصري عبر قناة ملوك سات عبر اليوتيوب. النهاردة هننزل مع بعض قناة اي تي في التركية. طبعا الناس عشاق المسلسلات التركية. النهاردة موعدنا مع فيديو جديد على قناة ملوك سات. هنتكلم على قناة اي تي في وازاي نقدر ننزل القناة ونشاهد المسلسلات التركية اللي الناس بتحب تتفرج عليها، تمام، وبتتابعها. هنبدأ كده ندوس على زر المنيو. بس أنا أول حاجة عايز أقول لكم يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك وشير. طبعا الناس اللي بتحب المسلسلات التركية تعمل شير مع أصحابها عشان نقدر نوصل القناة ديت للناس اللي بتحتاج ترددها وازاي نقدر ننزلها. طيب احنا عايزين كده قبل ما نتكلم لازم يكون عندنا القمر التركي. ايه هو القمر التركي؟ القمر التركي ده قمر سهل الاستقبال، ولكن علشان تنزله لازم تروح لأي واحد متخصص بتاع دش تقول له لو سمحت انا عايز اركب القمر التركي. تمام، ده القمر التركي في اتجاه 42 درجة شرق. تمام، اسمه القمر التركي سات. بس ايه الحكاية؟ انك هتحتاج علشان تتفرج على النايل سات والتركي هتحتاج طبق زيادة. تمام، هتحتاج طبق زيادة صغير كبير ما يفرقش اي طبق. المهم هتجيب القمرين دول، هيبقى عندك نايل سات وعندك قمر تركي، مش هتحرك النايل سات، هتجيب طبق اضافي. طيب ان احنا كده عرفنا ان القمر التركي ده قمر غير النايل سات وفي اتجاه تاني غير النايل سات. اي واحد بتاع دش هيقدر يركب لك القمر. طيب يلا ننزل القناة كده. هنبدأ كده نخش بعد ما نخش على القمر التركي. هنبدأ نكتب تردد قناة اي تي في. هنكتب 1 2 0 5 4. تمام كده. وهننزل نكتب 27500 وهنخلي الاستقطاب أفقي. زي ما انتوا شايفين الإشارة بتاعتها قوية جدا، يعني بطبق 60 تقدر تنزل وتتابع القمر التركي والمسلسلات التركية وكل حاجة زي الفل. تمام كده. هنبدأ ننزل على كلمة حر مجاني بعد ما كتبنا التردد اللي هو 12054 27500 ونعمل حرف الاتش وندوس كده ايه موافق. هيقول لك تم انتهاء البحث، بتوطي كده وبتيجي في الآخر خالص. طبعا هجيب لكم القناة، هات لهم يا عم قناة اي تي في التركية. زي ما انتوا شايفين ادي قناة اي تي في التركية، القناة شغالة. طبعا المسلسلات التركية شغالة. 12054 أفقي 27500. وده كان قناة اي تي في التركية وادي شغالة يا جماعة، مفيش أي مشاكل على قناة اي تي في التركية على القمر التركي مش نايل سات. القمر التركي حاجة والنايل سات حاجة تانية. تمام. في النهاية يا ريت الناس متنساش تعمل لايك واشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.